ب5000 دينار اسبوعيا احصل على 10,000 دينار رصيد مجاني ضمن الشبكة. الاشتراك اضغط رقم 1. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات. شلون عرفنا انه عرض خاص بالمكالمات؟ لانه هنا كاتب لنا 10,000 دينار رصيد مجاني. من شفنا كلمة رصيد مجاني معناته انه هذا العرض خاص بالمكالمات، وما طول قال لك هنا ضمن الشبكة، فاذا لازم تخابرون على اي شخص يكون عنده خط اسيا سيل، يعني من خط اسيا الى خط اسيا، ما يصير من خط اسيا الى خط كورك او من خط اسيا الى خط زين. طبعا هاي 10,000 دينار اللي هي رصيد مجاني تعتبر كمية كلش زينة، راح تكفيكم كلش هواية من تحجون بها مكالمة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 10,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 350 شباك، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 2 اللي هو عروض المكالمات والانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 باقة الاضعاف، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعيا. اسبوعيا احصل على 5000 دينار رصيد اضافي للمكالمات ضمن شبكة اسيا سيل زائد 250 ميجا بايت مجانا فقط ب 5000 دينار. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات فقط. شلون عرفنا؟ لان هو هنا كاتب لنا 5000 دينار رصيد اضافي للمكالمات، وايضا ما طول هنا كاتب لنا ضمن شبكة اسيا سيل، فاذا لازم تخابر على شخص يكون عنده خط اسيا فقط، يعني بس من خط اسيا الى خط اسيا، ما يصير من خط اسيا الى خط كورك او من خط اسيا الى خط زين. وايضا اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 250 ميجا بايت، من شفنا كلمة ميجا بايت معناته ان هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 250 ميجا بايت كمية كلش قليله، بس اعتقد راح تكفيكم في حال استخدمتوها لمحادثات الفيسبوك او سناب شات او انستغرام او تليجرام فقط، وما راح تفتحون بها فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب او انستغرام، لان اذا فتحت ستوريات انستغرام او سناب شات فان ال 250 ميجا بايت راح تخلص بسرعة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمه 282 شباك، بعدين نضغط ارسال، هنا راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 2 اللي خلات 250 ميجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 0 مزيد، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحاله راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعيا. سعة 3 جيجا بايت ب 5000 دينار مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 3 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته ان هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 3 جيجا بايت تعتبر كمية كلش قليلة. ليش؟ لان هالباقة تعتبر اسبوعية، فاذا شاهدتوا فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب او ستوريات انستغرام لمدة شهر تقريبا اكيد راح تخلص الباقة 3 جيجا بايت بسرعة. وايضا اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه كاتب لك مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. معنى هالكلام ان المراسلات المباشرة بداخل هالثلاث تطبيقات الواتساب والفيسبوك والفايبر راح تكون مجانية وما راح تاخذ اي شيء من سعة 3 جيجا بايت. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 299 شباك، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 اللي هي باقات السرعة free social، هنا راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 2 اسبوعية، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 باقة 3 جيجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب الباقات الاسبوعية. 6 جيجا بايت انترنت شهري ب 5000 دينار اسبوعيا فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو كاتب لنا 6 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 6 جيجا بايت كمية كلش كافية راح تكفيكم اكيد اسبوعيا، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام قد ما يعجبك. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم 6 جيجا بايت راح تكون كمية كافية لمدة شهر. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ راح نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 100 شباك، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2، هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 عرض اخر، بعدين نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. بهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعيا. 25,000 دينار رصيد مجاني ضمن زين و2.5 جيجا بايت ب 5000 دينار اسبوعيا. اذا نيجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات. شلون عرفنا انه خاص بالمكالمات؟ لانه هو هنا كاتب لنا رصيد مجاني. من شفنا كلمة رصيد مجاني معناته هذا العرض هو خاص بالمكالمات. طبعا 25,000 دينار هي كمية الرصيد المجاني، وراح تكون كلش كافية خاطر تحكي بها من زين الى زين فقط. ليش قلنا بس من زين الى زين؟ لانه هنا هو كاتب لنا ضمن زين. وايضا اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لانه هو هنا كاتب لنا 2.5 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 2.5 جيجا بايت كمية كلش قليلة، بس اعتقد راح تكفيكم في حال استخدمتوها للمحادثات فقط، ما تفتحون بها فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام، لان اذا فتحت ستوريات انستغرام وسناب شات راح تخلص بسرعة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة. نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2. هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة. نضغط رقم 1 عروض المكالمات والانترنت، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. بهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ ان هنا مكتوب اسبوعيا. 15,000 دينار رصيد مجاني، 1 جيجا بايت ب 5000 دينار اسبوعيا. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات. شلون عرفنا انه عرض خاص بالمكالمات؟ لانه هو هنا كاتب لنا رصيد مجاني. من شفنا كلمة رصيد مجاني معناته هذا العرض هو خاص بالمكالمات. وايضا اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لانه هو هنا كاتب لنا 1 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 1 جيجا بايت كمية كلش قليلة، بس اعتقد راح تكفيكم في حال استخدمتوها المحادثات فقط، ما تفتحون بها فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام، لان اذا فتحت ستوريات انستغرام او السناب شات راح تخلص بسرعة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ روح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة. نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2. هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة. نضغط رقم 1 عروض المكالمات والانترنت، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب اسبوعيا. نت 3 جيجا بايت ب 5000 دينار مع استخدام فايبر واتساب فيسبوك مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 3 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 3 جيجا بايت تعتبر كمية كلش كافيه لمشاهدة فيديوهات اليوتيوب وستوريات سناب شات وستوريات الانستغرام لمدة اسبوع تقريبا، واكيد ما راح تخلص 3 جيجا بايت خلال اسبوع. وايضا اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه كاتب لك مع فايبر واتساب فيسبوك مجانا. معنى الكلام انه المراسلات المباشرة بداخل التطبيقات الثلاثة راح تكون مجاني وما راح تاخذ اي شيء من سعة 3 جيجا بايت. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 2 باقات انترنت 4.5G زائد مع free social، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 2 باقات اسبوعية، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 1 اسبوعي 3 جيجا بايت، بعدين نضغط ارسال، وهنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحاله راح تفعل عندك هذا العرض. انترنت عالي السرعة من كورك، احصل على 15 جيجا بايت انترنت بس ب 5000 دينار، صالحة لمدة 30 يوم. اشترك الآن او اتصل ب *234*1*2# او ارسل 7152 الى 234. هذا العرض لفترة محدودة. اذا نجي نشوف هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو كاتب لنا احصل على 15 جيجا بايت. طبعا هال 15 جيجا بايت مستحيل تخلص، فيا شباب اي شخص عنده خط كورك ويطلع له هذا العرض نصيحة مني لكم قبل اشتركوا، لان مثل ما تشوفون عدد الجيجات هواي والصلاحية مالته هم شهر يعني طويلة، وهمنا سعره قليل اللي هو 5000 دينار فقط. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نكتب *234*1*2#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 2، بعدين نضغط ارسال. هنا راح يقول لك الاشتراك في هذا العرض سوف يتم خصم 5000 دينار من رصيدك، نضغط رقم 1، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض، او نرسل رقم 7152 الى 234. صلاحية هذا العرض هو شهر كامل. شلون عرفنا شهر؟ اذا تنتبهون شباب مكتوب هنا لمدة 30 يوم. انترنت غالي السرعة من كورك، احصل على 15 جيجا بايت انترنت بس ب 5000 دينار، صالحة لمدة 30 يوم. اشترك الآن أو اتصل ب*234*1*2# أو أرسل 6608 إلى 234. هذا العرض لفترة محدودة. إذا نجي نشوف هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو كاتب لنا احصل على 15 جيجا بايت، وطبعا هال 15 جيجا بايت مستحيل تخلص. فيا شباب، اي شخص عنده خط كورك ويطلع له هذا العرض، نصيحة مني لكم قبل اشتركوا، لان مثل ما تشوفون عدد الجيجات هواية وصلاحية مالته هم شهر، يعني طويلة، وهم سعره قليل اللي هو 5000 دينار فقط. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نكتب *234*1*2#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1، بعدين نضغط ارسال. هنا راح يقول لك الاشتراك في هذا العرض سوف يتم خصم 5000 دينار من رصيدك. اضغط رقم 1، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض، او نرسل رقم 6608 الى 234. صلاحية هذا العرض هو شهر كامل. شلون عرفنا شهر؟ اذا تنتبهون شباب، مكتوب هنا لمدة 30 يوم. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.